لانا محمد تلطش الحكي، شاهدوا المزيد من التفاصيل. للبداية بهذا الفيديو مع غيث مروان وسارة الورع، حيث قام غيث اليوم بعمل تحدي مع زوجته سارة. بتستاهل. هون بعطيك. غيث هلا بالغلط عجبت ما ضربتني غيث، لا. أيضا نمر إلى لانا محمد اللي شاركت شوية ستوريات، صرحت من خلالهم إنه هي إجاها كتير ورد وطلبت من أهلها يجيبوا لها ورد زهري. اثنين اللي بحب يزيد please جيبوا لي ورد pink، okay ماشي؟ يعني عم بلطش حكي للاهل اللي قاعدين وراي، يا رب حدا يعبر. أيضا شاركت قمر الطائي story لإطلالتها في السعودية. لسه ما بلشتي خسرتي. حالك trademark هي. Faster boss. Fast boss. She will fall, she will fall. Boss.